السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوتي بالله أينما تتواجدون. هذه تحية المساء، وبهذا اليوم المبارك ألا وهو يوم الجمعة، أسأل الله رب العرش العظيم أن تكون جمعة مباركة على كل من يشاهدني ويسمعني، وهذا ما أتمناه للجميع بأمر الله تعالى. أخوتي بالله، الحقيقة أنا بالأمس نزلت حلقة إنما أخذت متسع طويل، أخذت 10 حلقات، وكانت بعنوان ألا وهو علاج سرطان الثدي. إلا أني أنا حقيقة رفعتها من الفيسبوك ووضعتها باليوتيوب، لأن حلقات طويلة وقد يستفيد منها بالغالب الناس من خلال اليوتيوب. فهي صفحتي على اليوتيوب بعنوان الطب البديل وائل الحكيم، بارك الله فيكم. إنما اليوم عندي حلقة يعني بناء على صديق، أو بالأحرى هي ليست يعني تتعلق بالصديق، إنما هي سوف تعمم، ألا وهي بعنوان الشخير. وهذا الشخير يعني الحقيقة في كثر من الناس بيعانوا من الشخير وأسبابه ومسبباته. يسأل سائل: هل هو مرض؟ يعني هل هو وراثة؟ هل هو عامل إيش؟ يعني ما الشخير الكل يعاني منه. إنما بالأغلب يعني حقيقة لما نقول الشخير، أغلب من يعاني من الشخير ألا وهم أصحاب الأوزان الثقيلة وأصحاب الكروش، وهم هذول ما بيرحموا نفسهم. فهذا هم دائما عند النوم الطعام وثقل المعدة سبحان الله تعالى يضغط على جهاز التنفس، ويصبح عند الإنسان شخير. إنما في شغلات أخرى. عندما يأتينا مريض يقول لي: أنا حقيقة منزعج كثير، كل ساعة زوجتي بتدق علي تقوم عدل نومتك، قوم كويس، نامي كويس، أنت أزعجتني بالشخير وشخيرك مزعج وبتخليني أفزع من النوم. فالزوجة أو الزوج إذا كانت زوجته وكلاهما يعني أحدهما يعني عنده المشكلة ألا وهي الشخير، الكل حقيقة يعني يتحسس من هذا الشيء. إلا أنه سبحان الله تعالى لا هو مرض، ولا هو فيروس نقول يعني أنه مستوطن في هذا المكان، ولا هو وراث ولا علاقة في الوراثة. إنما هي شغلة سبحان الله تعالى تأتي من خلال جهاز التنفس. عندما يكون الإنسان قد أكل وجبة طعام في الليل وكانت وجبة ثقيلة على المعدة، فدائما احنا يعني بنعمم على الجميع. يعني بقول لك المثل: افطر فطور ملوك، واتغدى غدا أمراء، وتعشى عشاء الفقراء. بما معناه تعشى ومشى، خلي معدتك يعني فارغة من الطعام حتى لا يصير ارتداد بالمريء وتصير مشكلة كثيرة. والجهاز أو الأمعاء بالليل سبحان الله تعالى هي يجب أن تكون فارغة من الطعام القليل منها، لأنه سبحان الله تعالى الماء والكثر من الأطعمة عند الأكل في وقت متأخر، ومن ثم يعني الإنسان يستلقي إلى النوم ومعدته ثقيلة ومليئة، قد يتعرض سبحان الله تعالى الذي لا إله إلا هو إلى الجلطة القلبية. كيف الجلطة القلبية؟ احنا نقول لكم يا الجلطة القلبية دائما سبحان الذي لا إله إلا هو أكرمنا فيها في شغلة ألا وهي قيام الليل. عندما حب يأخذ في هذه النصيحة فهي لوجه الله تعالى. عندما يا ربنا يعني إذا أحب الإنسان سبحان الله يسخر له ملائكته، ويستيقظ كمن يضع منبه في جانب ويستيقظ عند منتصف الليل ألا وهي الساعة الثالثة. عند الساعة الثالثة لما يستيقظ أو الرابعة قبل صلاة الفجر، فبيكون رحمة من الله تعالى، يتجاوز ألا وهي الجلطة القلبية، لأنه عندما تكون الأوعية الدموية مرتاحة والجسم مرتاح وكل شيء، وبصير عمليا ما فيش ضغط للدم وما فيش نشاط، والقلب لا ينبض النبض الكافي، فبصير عمليا ارتخاء كل شيء في الجسم الإنسان. عندما يكون مثقل في الطعام والطعام ثقيل وبنام، ويعني وكذلك بصير عنده شغلة ألا وهي الضغط على جهاز التنفس. فبالحالة هاي اللهم احفظنا وإياكم يعني بروح فيها. لكن لما بقعد بالنوم بكون فوت عليه الفرصة إنه تصير عنده سكتة القلبية. عندما يستيقظ وعود نفسه إنه يستيقظ عند هذا الوقت ويصلي لله تعالى ركعتين. الحقيقة أنا لما بحكي الحكي بقول يا فؤاد شغلات في بعض الأمور تربطها بالدين. يا أخي إحنا الحمد لله تعالى على ما كرم الله تعالى، أن الدين يعني هو سبحان الله تعالى مشبع الثقافة للإنسان.
إنما بيعطي وعي للإنسان على أساس إذا عنده أي مشكلة صحية يتجنبها. والإنسان دائما ما له غير ربه، عندما لا قدر الله إذا أصابته مصيبة يقول لا حول إلا بالله. إنما إحنا دائما بننصح الناس دائما عند العشاء يخففوا من وجبة الطعام أو يأكلوها في وقت مبكر. إنما لما تكون مدعو على عزومة وقالوا لك اليوم في فرح وفي بوفي، وتخبص من الأكل حلو على الحامض على المالح، وتحط 4-5 طوابق يعني، والمعدة هي سبحان الله تعالى لا تحتمل أكثر من نصف كيلو من الطعام. أكثر من نصف فعل بقول لك أنا بدي آكل لي نص خروف، هذا إنسان ليس يعني إنسان طبيعي، بيكون هو قاتل نفسه، وهذا الشيء بأثر على نفسه. نعود لكم إخواني بالله.